بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. خوتي الطلبة اليوم إن شاء الله راح نشوفوا درس دساتير التحويل. أول دستور راح نشوفوه هو كوس ألفا زائد بيتا. إذا الكوس يسمى بكوس ولا سينوس يسمى بقيس، وألفا زائد بيتا وألفا أو بيتا هي زوايا تلف على الدائرة المركزية. هي دائرة مركزها أو مبدأ المعلم، ونصف قطرها قداش؟ نصف قطرها واحد، يعني القيمة هذه تمشي بوش زائد واحد، هنا تكون ناقص واحد، هنا ناقص واحد. إذا هذه هي الزاوية ألفا اللي نتكلموا عليها، هذه هي الزاوية ألفا. تمام. المحور هذا هو محور الكوسينوس كوس ألفا، والمحور هذا هو محور السينوس. كما قلنا بإسقاط الزاوية هذه على محور الكوسينوس، فالبعد هذا من أو إلى نقطة الإسقاط ولتكن أ و أ، فأو أ الطول أو أ شو يساوي؟ ماذا يسمى بكوس ألفا. وإسقاط الزاوية هذه على محور السينوس إسقاط قائم، فرضا الطول هذا هو أو بي، فالطول أو بي هو عبارة عن ماذا؟ سينوس ألفا. هذا هو كيف نلقاو الكوسينوس والسينوس. أما الطونجونت والكوتونجونت ما كانش في الدائرة المركزية يتحسبوا بالطريقة المباشرة، هي واش؟ طونجونت ألفا هو عبارة عن سينوس ألفا من القيمة اللي لقاوها هنا، البعد هذا على كوسينوس ألفا. ونفس الشيء الكوتونجونت ألفا هو العكس، هو الكوسينوس ألفا على ماذا؟ على سينوس ألفا. وكان قانون واحد آخر تاع الكوتونجونت، أنه الكوتونجونت ألفا عبارة عن مقلوب الطونجونت، والعكس صحيح، أنه الطونجونت ألفا يساوي هو مقلوب الكوتونجونت، يعني كلاهما يكتب بدلالة مقلوب الآخر. إذا عندنا هنا كوس ألفا زائد بيتا واش يساوي؟ يساوي كوس ألفا في كوس بيتا زائد ترجع ناقص سينوس ألفا في سينوس بيتا. يعني واش نقولوا بلي الكوسينوس أناني يبدا نفسه كوس وحكا على حكا يعكس الإشارة، كي تكون زايد هنا ترجع ناقص، وإذا كانت هنا ناقص واش ترجع هنا؟ وإذا كانت هنا ناقص هنا واش ترجع زائد. أما القانون تاع سينوس ألفا زائد بيتا تشوفوا واش يساوي؟ واش يساوي سينوس ألفا زائد بيتا؟ يساوي سينوس ألفا في كوس بيتا زائد تبقى زائد كوس ألفا في سينوس بيتا. أما كي تكون هنا ناقص تبقى هنا ناقص. إذا كوس ألفا زائد بيتا يمشي كوس زائد ترجع ناقص سينوس. أما القانون تاع السينوس يمشي سينوس كوسينوس. شوف ماهوش أناني وماهوش حكا، سينوس كوسينوس ما كانش أنانيين، كوسينوس سينوس. الزايد إذا كان زايد تبقى زايد، وإذا كان ناقص تبقى ماذا؟ تبقى ناقص. هنا كون نرجع نسمي القانون هذا رقم واحد ونسمي هذا القانون رقم اثنين. كاين عندنا القانون تاع كاتريماني كما قد علمتم تعرفوه الكل، بلي كوس مربع ألفا زائد سينوس مربع ألفا واش يساوي؟ يساوي واحد. هذا قانون شهير نعرفوه، قلناه في سنة رابعة متوسط، كوس مربع ألفا زائد سينوس مربع ألفا يساوي واحد. كون نرجع القانون رقم واحد ونحطو بوضع ألفا تساوي بيتا، بوضع ألفا تساوي بيتا، ونعوضو في بالتعويض في واحد، معادلة واحد ترجع واش؟ كوس ألفا زائد ألفا اللي هي 2 ألفا واش تساوي؟ درك ولي لقاو بيتا نعوضوها بألفا، ترجع كوس ألفا ناقص سينوس ألفا في سينوس ألفا. كوس ألفا في كوس ألفا هو عبارة عن كوس مربع ألفا ناقص سينوس مربع ألفا، وهذا هو أول قانون تاع واش؟ تاع كوس 2 ألفا يساوي كوس مربع ألفا ناقص سينوس مربع ألفا. أي كتابة الزاوية بدلالة ماذا؟ بدلالة نصفها. كتابة الزاوية بدلالة نصفها. لاحظ هنا واش هي الزاوية 2 ألفا، هنا الزاوية هي ألفا. من القانون هذا بعد واش ندير؟ نجبد واش يساوي كوس مربع ألفا، نديرو لكن هذا الاستدراك. واش يساوي كوس مربع ألفا؟ من العلاقة هذه نسميوها العلاقة نجمة، لكن من نجمة عندنا كوس مربع ألفا واش يساوي؟ يساوي واحد ناقص سينوس مربع ألفا. يعني يكون نجبد واش يساوي كوس مربع ألفا من العلاقة هذه هو واحد ناقص سينوس مربع ألفا. بالتعويض نعوضو في المعادلة هذه وتكون معادلة نسميوها رقم 3، بالتعويض في المعادلة 3 نجد
واش يساوي؟ كوس مربع ألفا نعوضوها بالقيمة تاعها هي واحد ناقص سينيس مربع ألفا ناقص سينيس مربع ألفا. ناقص سينيس مربع ألفا وناقص سينيس مربع ألفا واش ترجع؟ ترجع واحد ناقص 2 سينيس مربع ألفا، وهو القانون رقم 2 تاع الكوس. هو القانون رقم 2 تاع الكوس. المرة اللي فاتت جبدنا واش يساوي كوس مربع ألفا، الآن نجبد واش يساوي سينيس مربع ألفا. نجبد واش يساوي سينيس مربع ألفا. نلقاو من نجمة دوما من نجمة واش يساوي سينيس مربع ألفا. يساوي واحد ناقص كوس مربع ألفا. ونحوسو على سينيس مربع ألفا واش يساوي؟ يساوي واحد ناقص كوس مربع ألفا. بالتعويض دائما نعوضو في المعادلة رقم 3 بالتعويض في المعادلة 3 نجد كوس ني ألفا تساوي عندنا كوس مربع ألفا تبقى كما هي كوس مربع ألفا ناقص فتح قوس راح نحي سينيس مربع ألفا نعوضو بالقيمة تاعها، وهذا هو سينيس مربع ألفا نعوضو هنا. إذا واحد ناقص كوس مربع ألفا تساوي كوس مربع ألفا ندخل ناقص واحد ناقص في الناقص زائد كوس مربع ألفا. كوس مربع ألفا وكوس مربع ألفا هي 2 كوس مربع ألفا ناقص واحد. إذا هذا هو القانون الثالث، والقانون الثالث تاع واش؟ نضرب 3 روماني، هذا 2 روماني وهذا 1 روماني. معليش عاودنا بالطريقة كيما هذه مش مشكل. إذا هذا القانون الثالث. إذا واش نقولو في الحالة العامة؟ في الحالة العامة نكتبو بالطريقة التالية: كوس زاوية واش يساوي؟ القانون الأول هو كوس مربع نصف الزاوية، يعني الزاوية على 2 ناقص سينيس مربع الزاوية على 2. هذا القانون الأول، وهو قانون عبارة نجمو نشوفوه بلي راهو فرق بين مربعين. القانون الثالث هو 2 كوس مربع نصف الزاوية، يعني الزاوية على 2 ناقص 1. والقانون الثالث هو 1 ناقص 2 سينيس مربع نصف الزاوية، يعني الزاوية حتى هي على 2. إذا نقولوا بلي الكوس كما راكم قاعد تشوفوا واش فيه 3 قوانين: 1 2 3. الكوس الزاوية فيه 3 قوانين واضح ولا؟ إذا هذا القانون تاع الكوس. شوفوا القانون تاع السينوس. القانون تاع السينوس نلقاو دائما هنا بعد بس حنا نستدعيوش المعادلة رقم 1، نستدعيو المعادلة رقم 2. تسمى نقولوا بوضع ألفا تساوي بيتا، وبالتعويض في المعادلة الثانية تخرج لنا سينوس. درك نلقى بيتا نعوضها ألفا زائد ألفا اللي هي 2 ألفا واش تساوي؟ تساوي سينوس ألفا في كوس ألفا زائد كوس ألفا في سينوس ألفا. لاحظ المقدار هذا هو نفسه المقدار هذا ضربه وتبديلي برك. إذا المقدار هذا والمقدار هذا متساويين، تسمى نجمو نكتبوها هي 2 من سينوس ألفا في كوس ألفا، وهذا هو القانون تاع ماذا؟ تاع سينوس 2 ألفا. إذا السينوس عنده فرد قانون، ما عندوش 3 قوانين كما القانون تاع الكوس. إذا نجمو في الحالة العامة نقولوا بلي كوس نقولوا بلي سينوس زاوية ماذا؟ سينوس زاوية واش يساوي؟ واش يساوي سينوس زاوية في الحالة العامة؟ واش يساوي سينوس زاوية؟ يساوي 2 سينوس الزاوية على 2 كوسينوس الزاوية على 2، يعني كتابة الزاوية بديرها نسبية. الزاوية على 2 كوسينوس الزاوية على 2. هذا هو القوانين تاع الكوسينوس والقوانين تاع السينوس في الحالة ماذا؟ في الحالة العامة. في الحالة العامة. إذا القوانين هذه نسحقوهم بزاف، خاصة مثلا في حساب النهايات، لحساب أو تبسيط مثلا دستور، في الرياضيات، في الفيزياء نسحقوهم بزاف. التلميذ لازم يكون ملم بالأفكار، ملم بالأفكار. العنوان تاعنا الموالي هو الطونجونت. السؤال الدرا واش يساوي طونجونت ألفا زائد بيتا؟ خط كسر وكأنه ننشر، هو طونجونت ألفا زائد طونجونت بيتا وكأنه ننشر.
على 1 ناقص جذر طونجونت الفا جذر طونجونت بيتا. هنا نجمو نحطو بوضع الفا تساوي بيتا، نجيبو نستنتجو واش يساوي طونجونت 2 الفا، الفا زائد الفا ترجع 2 الفا، والهدف تاعي دائما هو كتابة الزاوية بدالة نسبية. واش يساوي؟ خط كسر طونجونت الفا زائد طونجونت الفا هو 2 طونجونت الفا على 1 ناقص طونجونت الفا في طونجونت الفا اللي هو طونجونت مربع الفا، وهو الدستور اللي نعطينا كتابة الزاوية بدالة نسبية. واضح؟ العكس بقى، واش يساوي طونجونت الفا ناقص بيتا؟ واش يساوي؟ وكأنه نشر خط كسر يساوي طونجونت الفا ناقص طونجونت بيتا. هنا كاين ناقص، هنا في الناقص ترجع زائد على 1 زائد طونجونت الفا في طونجونت بيتا. يعني العكس تاع هذا في الزايد هنا ناقص، هنا ترجع ناقص، هنا زائد وجوده يبقى جوده. واضح؟ هنا دستور واحد اخر تاع جمع الكوسينوس، كوس الفا زائد كوس بيتا واش يساوي؟ يساوي 2 كوس الفا زائد بيتا على 2 في كوس الفا ناقص بيتا على 2. هو القوانين ما نسحقهمش بزاف لكن ضروريين في بعض الوقت. كي تكون ناقص كوس الفا ناقص كوس بيتا تساوي ناقص 2 سينوس الفا زائد بيتا على 2 سينوس الفا ناقص بيتا على 2. لاحظ الكوسينوس كي يكون زائد يجيب الضرب وكوس كوس، لكن الكوسينوس كي يكون ناقص راح يقرق. علاش؟ ما يجيش اصلا، تشوفوا غير السينوس، والدليل على الخطأ تاعو هي إشارة الناقصة. هذيك طريقة برك باش التلميذ يهز. سينوس الفا زائد سينوس بيتا واش يساوي؟ يساوي 2 سينوس الفا زائد بيتا على 2 كوس الفا ناقص بيتا على 2. شوف سينوس بعد كوسينوس، دائما السينوس مش علل. سينوس الفا ناقص سينوس بيتا واش يساوي؟ يساوي 2 كي تكون ناقص واش يدير؟ نبدا بالكوس الفا زائد بيتا على 2 سينوس الفا ناقص بيتا على 2. فهمت؟ واضح؟ نشوفوا بعض الخواص في الدساتير. عندنا خواص نسحقوهم بزاف، خواص نسحقوهم في باسكو الهدف تاعنا راح نشوفوا حل المعادلات، نشوفوا الخواص. نعرفوا بلي دالة الكوسينوس دالة الكوس دالة واش بها؟ زوجية. واش بها دالة زوجية؟ معناها اف لناقص اكس تساوي زائد اف لاكس، اي انه كوس ناقص اكس راهي تساوي كوس اكس. هذه خاصية، كوس ناقص اكس راهي تساوي كوس اكس. ودالة السينوس اكس دالة واش بها؟ دالة فردية. واش معنى دالة فردية؟ معناها اف لناقص اكس، هذه فرضا هي الدالة اف تاعنا، اف لناقص اكس راهي تساوي ناقص اف لاكس. دالة السينوس دالة فردية. والشرط الأول تاع الدالة الفردية كما قد علمتم أنه لكل عنصر نظير. باسكو مجموعة التالية تاع دالة الكوس والسينوس هي ار، الأضياف تاعها في زوج هي ار. ما معنى ار؟ معناه ناقص بي أو من صفر إلى غاية 2. كيما نقول ار ما نقصدوش بها ناقص ما زاد منها في الدساتير، كيما لوسك جو دي ار نقصدو بها من صفر 2 هي أي دائرة كومبلي من صفر إلى غاية 2. هذا واش مقصود بار في الدساتير. اف ناقص اكس تساوي ناقص اف اكس، اي سينوس ناقص اكس راهي تساوي ناقص سينوس اكس. واضح؟ اذا نجمو نمدو الخواص درك بالطريقه هذه. واش نقولوا؟ عندنا خواص مهمه جدا استعملوها قلت في حل المعادلات خاصه. الخاصيه الاولى اللي نستعملوها بزاف انه كوس ناقص اكس راهي تساوي كوس اكس. عندنا ان اكس هي زاوية. سينوس ناقص اكس راهي تساوي ناقص سينوس اكس. السؤال مطروح، هذه واضحة. كي تكون عندي ناقص كوس اكس، يا ترى كيف ندير باش نحي ناقص؟ القاعدة تقول بلي الكوس كي يكون سالب، عادة هو والسينوس
يكون في الربع الثاني او الثالث. حنا باش نعمو فقط باش نعمو عادة هذا المحور هذا الكوس وهذا السينوس. هنا لاحظوا في الربع الثالث الكوس سالب والسينوس ماذا؟ سالب. الربع الثالث عنده اسم، الربع الاول الثاني الثالث الرابع. الربع الاول اسمه الفا، الربع الثاني هو بي ناقص الفا، الربع الثالث هو بي زائد الفا، والربع الرابع هو ناقص الفا او 2 بي ناقص الفا. بون الربع الثالث الكوس سالب والسينوس سالب. نرجع للربع الثالث، بيسك الربع الثاني نجم نقول الزاويه تقع في الربع الثاني بصح السينوس في الربع الثاني موجب. بس حنا نتاكد باللي في الربع الثالث كلا من الكوس والسينوس سالب. فالقاعده العامه واش تقول؟ اذا كي تحب تنحي الناقص هذه واش دير؟ احكم الزاويه واش ندير لها؟ الزاويه واش ندير لها؟ نزيد لها بي، راح نزيد لها بي. اذا هو بي زائد اكس. اذا انا باش نحي ناقص واش ندير؟ الزاويه راح نزيد لها، راح نضيف بي. نفس الشيء بالنسبه للسينوس، ناقص سينوس اكس. باش نحي ناقص عندي طريقتين، اما كما درت قبيل الزاويه زيد لها بي كما راكم قاعد تشوفوا، او بطريقه اخرى ناقص سينوس اكس حسب التعريف. ناقص سينوس اكس انه ناقص نجم ندخلها داخل باش ترجع سينوس ناقص اكس. اذا ناقص تدخل داخل ترجع سينوس ناقص اكس. على لانه دارت السينوس دارنا فرديه. علاش؟ سينوس ناقص اكس هو ناقص سينوس اكس. فواي بون دستور بزاف نستعملوه بزاف هو دستور العبور من كوس الى سينوس. مثلا تكون عندي مثلا كوس مثلث، الزاويه هي مثلث، وبغيت الكوسينوس ردو سينوس. كيف راح ندير؟ هذا اسمه دستور العبور. كيف نغير به من الكوس للسينوس والعكس من السينوس للكوسينوس. واش ندير؟ راح نعكس الزاويه اسمها المثلث، الزاويه نضربها في الناقص وراح نزيد بي 30. اذا هي عباره عن سينوس بي 30 ناقص الزاويه، والعكس صحيح. مثلا عندي سينوس مثلث نجم نقلبوه كوسينوس. واش ندير؟ دوما نعكس الزاويه ونضيف بي 30. واضح؟ نعكس الزاويه ونضيف بي 30. هذا الدستور نستعملوه بزاف. واضح؟ اذا راح نبداو نمدوا القاعده تاع حل المعادلات. وهذه الطريقه نستعملوها خاصه في ماذا؟ في الخواص. نستعملوها خاصه في حل المعادلات. اذا المعادله الاولى واش تقول؟ حل المعادلات المثلثيه بطبيعه الحال. نشوفوا الستيب الاول كي تكون عندي كوس الفا تساوي كوس بيتا. القاعده واش تقول؟ واش تكافئ حاضره. وكانه هنا خطا كون نستعمل واش غنقول؟ وكانه نختزل الكوس مع الكوس، بصح هي خطا. القاعده تقول الفا تساوي معناها الزاويه تساوي الفا تساوي بيتا زائد دو بيكا، او الفا تساوي معاكس الزاويه يعني ناقص بيتا زائد دو بيكا، بحيث كا ابارتيان ا زد، بحيث كا عدد صحيح. النمط الثاني سينوس الفا تساوي سينوس بيتا. نفس الشيء واش تكافئ هذه؟ تكافئ ماذا؟ كتاب هذه انه وكانه قلنا السينوس يروح مع السينوس، وكانه الفا تساوي سينوس مع سينوس، معناها الفا تساوي بيتا زائد دو بيكا يعني عدد من الدورات، او الفا شو كون نكتب كيما هكا القانون هذا يشبه القانون هذا، صح ولا لا؟ متشابهين، بصح هما مش متشابهين. يبانوا باللي هذا وهذا متشابهين. اذا الفرق راح نديروه باللون الازرق. واش الفرق بيناتهم؟ انه في السينوس راح نزيد حاجه، شنو؟ راح نزيد بي. هنا قلنا الفا تساوي بيتا يعني الزاويه تساوي الزاويه او الزاويه تساوي المعاكس. هنا الزاويه تساوي الزاويه او الزاويه تساوي بي ناقص بيتا يعني بي مع المعاكس. واضح ولا لا؟ فاهمين؟ راح نشوف مثال على هذا. نشوف عليها مثال. إذا كون يقول لي مثلا كوس ألفا حل في آر مثلا، حل في آر المعادلة كوس ألفا تساوي نص. إذا كيف نحل المعادلة هذه كوس ألفا تساوي نص؟ هذه المعادلة ما نجمش نحل عليها، بس ماشي مكتوب على الشكل كوس ألفا تساوي كوس بيتا، وبالتالي لازم نحوس على شكون هي الزاوية اللي كوس تاعها نص. إذا واش ترجع؟ كوس ألفا تساوي ماذا؟ كوس شكون الزاوية اللي كوس تاعها نص؟ هي بي على 3. إذا كوس بي على 3. تمام؟ ولا
تساوي كوس بيتا، ديك الساعة واش ترجع؟ ألفا تساوي بي على 3 زائد 2 بيكا، أو ألفا تساوي ناقص بي على 3 زائد 2 بيكا، بحيث كا ينتمي إلى زائد، وبالتالي باش ما تخلوش تكون هي بي على 3 فاصلة وناقص بي على 3 زائد 2 بيكا. واضح؟ مثال ثاني، كون يقول لي مثلا حل معادلة كوس ألفا تساوي مثلا ناقص جذر 2 على 2. واش ندير؟ كوس ألفا تعرف كيما هي كوس ألفا ناقص ما يقيسهاش. شكون الزاوية اللي كوس تاعها جذر 2 على 2 هي بي 4، لأنه كوس بي 4 واش يساوي جذر 2 على 2 والناقص هذه تعرف فيك تعرف معنا. إذا كون نرجع للورا كوس بي 4 جذر 2 على 2 مع الناقص ناقص جذر 2 على 2. كيف ندير الناقص هذه؟ عطينا الخاصية وشو؟ كيف ندير الناقص؟ ندخلها لداخل واش بإضافة بي. إذا واش ترجع؟ ترجع كوس هاي بي 4 تاعك. إذا باش نحي الناقص أنا هذه واش راح ندير؟ أنه الزاوية نزيدها بي. واضح؟ بي زائد بي 4 كاين واحد المقامات تعطيني بي نجبدها 4 على 4 بي تسمى تعطيني كوس 5 بي 4. فهمت؟ ولا نمشي كوس ألفا تساوي كوس بيتا، واش معناه؟ معنى ألفا تساوي 5 بي على 4 زائد 2 بيكا، أو ألفا تساوي ناقص 5 بي على 4 زائد 2 بيكا، حيث كا ينتمي دائما إلى زائد، وبالتالي الحلول تاعي هما 5 بي على 4 وناقص 5 بي على ناقص 5 بي على 4. فهمت؟ نشوف مثال واحد آخر في السينوس. شوف مثال واحد آخر في السينوس. مثلا كون يكتب عليا سينوس ألفا ولا سينوس 2 ألفا تساوي مثلا ناقص جذر 3 على 2. إذا سينوس 2 ألفا تبقى كما هي سينوس 2 ألفا ناقص دائما نهبطوها ناقص. شكون هي الزاوية السينوس تاعها جذر 3 على 2؟ هي عبارة عن سينوس بي على 3. سينوس بي على 3. عفوا سينوس بي على 3. كيف ندير الناقص هذه؟ هنا قلنا عندنا لو شوا، يا إما النقص يا إما ندخلها داخل يا إما نضيف بي. هنا من الأحسن ندخل النقص لداخل. تسمى تعطينا سينوس هاي بي على 3. واش نديرو الناقص هذه؟ الناقص هذه مباشرة تدخل داخل. على لأنه السينوس له الخيار أكثر من الكوس. الكوس فوزافي با لو شوا، قادر باش نحي ناقص نزيد بي. أما السينوس فوزافي لو شوا، إما نزيد بي ولا واش ولا ندخل السينوس داخل بحكم أنه درت السينوس دالة ماذا؟ دالة فردية. إذا واش ترجع لي؟ ترجع لي سينوس 2 ألفا تساوي سينوس ناقص بي على 3. الأساس المهم الرسمي أنه نجعل معامل السينوس منا واحد ومعامل السينوس منا واحد. إذا سينوس ألفا تساوي سينوس بيتا بحسب القاعدة عطينا 2 ألفا تساوي ناقص بي على 3 زائد 2 بيكا، أو 2 ألفا تساوي بي ناقص بي على 3 حسب القانون ترجع زائد بي على 3. القاعدة تقول بي ناقص ألفا. إذا بي ناقص بي على 3 ترجع زائد 2 بيكا. بي هذا نجم نكتبوه 3 على 3 باش نوحد المقامات حيث كا ينتمي إلى زائد. تبقى لنا 2 ألفا تساوي ناقص بي على 3 زائد 2 بيكا، أو 2 ألفا إذا تساوي 4 بي على 3 زائد 2 بيكا، حيث كا appartient toujours à Z. لكن نحوسوا على ألفا ولا 2 ألفا؟ نحوسوا على ألفا. On divise les deux parties d'équation par 2، نقسم طرفي المعادلة على 2 للحصول على ماذا؟ على الزاوية ألفا. صحيح، للحصول على الزاوية ألفا. كي نقسم les deux parties par 2 ترجع لي ألفا تساوي لكن كي نقسم على 2 كلشي تقسم على 2. تبع معايا كلشي على 2 ترجع ناقص بي على 6. بعد ما كانت ناقص بي على 3 عاد كسر كي نقسمو على 2 ضاعف المقام ناقص بي على 6 زائد بيكا، أو ألفا تساوي 4 بي على 6 هي 2 بي على 3 بعد ما نقسم طرفين على 2 زائد بيكا. 4 بي على 3 كي نقسم على 2 ترجع 4 بي على 6. لكن 4 بي على 6 نقسم على 2 على 2 ترجع 2 بي على 3 زائد بيكا، بحيث كان ينتمي إلى appartient à Z. وبالتالي باش ندخلوا الآسف وش هي؟ راح تكون الحل الزاوية الأولى ناقص بي على 6 والزاوية الثانية 2 بي على 3 زائد دوريتنا. الحل هو وش هو بيكا، بحيث كان ينتمي إلى زد. تمام؟ إذا نستيد هذا كل عادي راح نشوفوا
معادلة، حل معادلة من الشكل، حل معادلة من الشكل A كوس إكس زائد بي أو ناقص بي سينوس إكس يساوي سي. A كوسينوس إكس كوسينوس إكس ناقص بي سينوس إكس يساوي سي. غنسمي المعادلة هذه رقم واحد. إذا المعادلة واحد تقبل حلا من الشكل، ماشي الحل تاعها من الشكل معادلة من نوع حالة A كوس إكس ناقص بي سينوس إكس يساوي سي. الحل تاعها من الشكل كوس إكس زائد ألفا يساوي سي على جذر أ مربع زائد بي مربع. علاش؟ أنا درت هنا زائد، درت هنا زائد بالعالي باش كي نطبق هنا الزائد، كي نطبق القانون كوس كي يلقى زائد باش يحترجها بالعالي يحترجها ناقص. أو حل من الشكل سينوس إكس ناقص ألفا يساوي سي على جذر أ مربع زائد بي مربع. إذا بالنسبة لجذر أ مربع زائد مربع سهلة كيفاش تحسب. أ هو معامل كوس وبي هو معامل سينوس. لكن درك السؤال المطروح تاعي كيف نحوس على ألفا، حيث واش هي ألفا؟ هاي الطريقة كيف نلقاو ألفا. كوس ألفا واش يساوي؟ وسينوس ألفا واش يساوي؟ يساوي أ على جذر أ مربع زائد بي مربع، والسينوس ألفا يساوي بي على جذر أ مربع زائد بي مربع. راه شنو مثال؟ شنو مثال باش نفهمو مليح؟ شنو مثال؟ شنو مثال؟ إذا كون يجيني سؤال مثلا حل في آ، حل في آ المعادلة مثلا جذر ثلاثة لا ناقص جذر ثلاثة سينوس إكس زائد كوس إكس مثلا يساوي واحد. باش نحل المعادلة هذه ناقص جذر ثلاثة سينوس إكس زائد كوس إكس يساوي واحد. شكون هو أ و بي هذا؟ ها؟ كي تجي تقارن هذه مع هذه شكون هو أ وشكون هو بي؟ ها؟ هنا كاين بياج ماشي الفخ. هنا عندنا أ هو معامل كوس وبي أو ناقص بي هو معامل سينوس، فهمي ولا؟ واضح. هنا عطيتها لك بالعكس بالعالي باش تغلط، باش تقول لي أ هو ناقص جذر ثلاثة وبي هو واحد. لا، هذه لازم معادلة لازم نعدلوها. إذا الحل أول حاجة لازم نفهمو الأمور مليح. يعني نكتب على شكل كوس إكس ناقص جذر ثلاثة سينوس إكس يساوي واحد. فأ هو ماذا؟ هو واحد، وبي هو ناقص جذر ثلاثة. فهمين؟ اسمعين. وبي هو ناقص جذر ثلاثة. إذا واش راح نديرو هنا؟ أولا قبل كل شيء نحسب مقدار جذر أ مربع زائد بي مربع. أ هو واحد وبي هو ناقص جذر ثلاثة. واحد مربع هو واحد، ومربع ناقص جذر ثلاثة هو ثلاثة، واحد زائد ثلاثة المربع جذر ثلاثة هو ثلاثة، واحد زائد ثلاثة أربعة، جذر أربعة قداش؟ إذا نعطينا جذر أربعة هي قداش؟ تساوي ماذا؟ تساوي اثنين. تساوي اثنين. إذا نسمي المعادلة هذه راح نسميها هي المعادلة واحد. راح نقولوا المعادلة واحد تقبل حلا من الشكل مليح منهجي من الشكل كوس إكس حسب التعريف كوس إكس زائد ألفا، كوس إكس زائد ألفا يساوي سي. هذا هو السي تاعي، المقدار هذا هو سي على ماذا؟ على جذر أ مربع زائد بي مربع. فات اتونسيون المقدار هذا إكس سا شونج أو ديبون على الزاوية. إذا كانت هنا سينوس 2 إكس نكتب هنا 2 إكس. إذا كانت هنا سينوس 2 إكس سينوس 3 إكس زائد كوس 3 إكس نكتب هنا 3 إكس. يعني أنا شفت بلي الزاوية هنا هي ماذا؟ الزاوية هي إكس. على هنا كتبت بلي الزاوية إكس، يعني إكس هذه على حساب المعادلة اللي عطاها لك. أما ألفا هذه الطريقة تاعو كيف تحسب. إذا سي هو عندي واحد وجذر أ مربع زائد مربع هي اثنين. لكن هنا المشكل تاعي هو كيف نحوسوا على الألفا. إذا نرجع نستنى نقولوا البحث عن الألفا. كيف نحوسوا على الألفا؟ راح نديروا كوس ألفا واش تساوي؟ وسينوس ألفا واش تساوي؟ كوس ألفا يساوي أ على جذر أ مربع زائد بي مربع. يعني أ شكون هي؟ أ في الحالة تاعنا هذه شكون هي؟ هي واحد. هذا اللي أ داير معامل كوس واحد، وجذر أ مربع زائد بي مربع قدر بينها هي اثنين. صح؟ وسينوس ألفا واش تساوي؟ تساوي بي على جذر أ مربع زائد بي مربع. بي شكون هي؟ هي معامل سينوس، يعني ناقص جذر كذا
على جذر أ مربع زائد مربع، فهمنا هي 2. إذا الكوس نص والسينوس ناقص جذر 3. نروح الدار المقابلية تاعي وراحت أ فتح. الكوس موجب، لاحظوا نشوفوا صح الربع اللي تقع فيه الزاوية. الكوس موجب والسينوس سالب، حطيت زي هنا نبدأ. الكوس موجب والسينوس سالب، تسمى الزاوية تاعي تقع في الربع الرابع، صح؟ نحوسوا على الزاوية في الحالة العامة. الكوس نص والسينوس جذر 3. الزاوية في الحالة العامة اللي الكوس تاعها نص والسينوس تاعها جذر 3 هي بي 3 بغض النظر عن الناقص هذه. ومادام تقع في الربع الرابع القاعدة تكون الربع الرابع إما الزاوية إما ناقص ألفا أو 2 بي ناقص ألفا. إذا الزاوية تاعي راح تكون هي ألفا تاعي هي ناقص بي على 3. وبالتالي هنا واش راح ندير؟ راح نعوض ألفا بالقيمة تاعها وترجع لنا. المعادلة تاعنا ترجع من الشكل كوس إكس. إذا زائد ألفا قلنا ناقص بي على 3. إذا كوس إكس ناقص بي على 3 واش تساوي؟ تساوي نص. تساوي ماذا؟ تساوي نص. ترجع لي كوس إكس ناقص بي على 3. شكون الزاوية كوس تاعها نص؟ هي كوس بي على 3. نعاود نرجع للستيل الأول خلاص اللي كنا نقولو نشوفو فيه ونخدم هذيك الساعة كوس ألفا تساوي كوس بيتا. واش معناه؟ إكس ناقص بي على 3 تساوي بي على 3 زائد 2 بي كا، أو إكس ناقص بي على 3 تساوي ناقص بي على 3 زائد 2 بي كا. كما قد علمتم الزاوية تساوي الزاوية أو تساوي المعاكس. نحل المعادلة عادي، المجاري في طرف والمعالم في طرف. واش ترجع لي؟ ننقض ناقص بي على 3 الطرفات وترجع بي على 3. بي على 3 وبي على 3 معناها إكس تساوي 2 بي على 3 زائد 2 بي كا، أو إكس تساوي ناقص بي على 3 كيدور ترجع زائد بي على 3 مع ناقص بي على 3 تروح. إذا 0 زائد 2 بي كا، حيث كا ينتمي إلى ماذا؟ إلى زد. جميل. وبالتالي مجموع الحلول تاعنا واش هي؟ غتخرج لنا 0.2 بي على 3 أو 2 بي على 3 زائد 2 بي كا، حيث من كا ينتمي إلى ماذا؟ إلى زد. ونجيو نديرو التحقيق باش نعرفو المعادلة تاعنا صحيحة ولا غلطة. أن المعادلة تاعنا ناقص جذر 3 يعطينا لنا سينوس إكس زائد كوس إكس شو يساوي؟ يساوي 1. نعرفو مثلا بالصفر. سينوس صفر في ناقص جذر 3 2 راح كوس صفر 1 يساوي 1. صح. كون نعوضو مثلا ب 2 بي على 3 نعوضو الزاوية تاعنا 2 بي على 3 عفوا. كون نعوضو الزاوية تاعنا ب 2 بي على 3 سينوس 2 بي على 3 سينوس 2 بي على 3 هي ربع الثاني. سينوس 2 بي على 3 هي جذر 3 2. جذر 3 2 في ناقص جذر 3 2 يعني ناقص جذر 3 مضروبة في جذر 3 2 ها زائد كوس بي 2 بي على 3 هو ناقص عفوا سينوس تاع 2 بي على 3 هو جذر 3 2 نعم. والكوس تاع بي على 3 ماذا؟ كوس تاع 2 بي على 3 هو ناقص 1 ناقص نص عفوا. جميل. هل يا ترى يساوي الواحد. إذا الزاوية تاعنا 2 بي على 3 تقع هنا. هذه بي على 3 2 بي على 3 تقع هنا. هذه 2 بي على 3. لاحظوا بلي الكوس تاع 2 بي على 3 هو عبارة عن ناقص نص. عفوا الكوس تاع 2 بي على 3 هو ناقص نص. هكا. نعم. والسينوس تاع 2 بي على 3 السينوس تاع 2 بي على 3 هو عبارة عن زائد جذر 3 على 2 زائد جذر 3 على 2. إذا كي نضرب أنا جذر 3 في جذر 3 كم؟ هي 3 في الناقص تسمى تعطيني ناقص 3 على 2 نعم وناقص 1 على 2. ناقص 3 على 2 وناقص 1 على 2 تعطينا ناقص 4 على 2 هي ناقص 2. إذا عندنا خطأ. الزاوية المفروض تعطينا 2 بي على 3. نشوف الخطأ تاعنا وين جا. إذا كوس زائد إكس زائد ألفا عوضنا ألفا بالقيمة تاعها اللي هي ناقص بي على 3 تسمى ترجع لنا كوس إكس ناقص بي على 3 نعم تساوي 1 على 2 نعم. درنا كوس ألفا تساوي كوس بيتا معناها ألفا تساوي بيتا زائد 2 بي كا وألفا تساوي ناقص بيتا زائد 2 بي كا. ناقص بي على 3 كي تدور تعطينا 2 بي على 3 نعم
2 بي على 3 زائد 2 بي كا، والاخرى واش تعطينا؟ تعطينا 0 زائد 2 بي كا، اذا 0 محقق والاخرى 2 بي على 3. كي عوضنا ب 2 بي على 3 اذا قلنا ناقص جذر 3 في سينوس اكس زائد كوس اكس واش لازم نلقاوها تساوي 1. نعوضو بتساوي 2 بي على 3 سينوس 2 بي على 3 و زائد جذر 3 على 2 مضروب في ناقص جذر 3 تسمى تعطينا ناقص 3 على 2 والكوسينوس تاع الزاويه بي على 2 بي على 3 الكوسينوس تاعها يساوي ناقص نص.